تعالى يا صاحبي، انا عازمك على الفطار النهارده. العب فلوسك الحلوه. لنا على الايه رايق. شاورما صيني عجب. صيني. انت عايز تدخل التاريخ بكوفيد 20 يا عم انت ولا ايه؟ يوه. يا عم ما تقلقش، انا هظبطك. شكلك هتظبطني بجد. اتفضلوا شاورما وصيني وبالهنا والشفا. نيهاو. ادفع بالهنا والشفا. ما نجرب. يا عم الكلب ده بتبص لنا كده ليه؟ يا عم عادي يعني هتلاقيه جعان. حبيت ولا ايه؟ بقولك ولا الشاورما دي طعمها غريب، والكلب ده عمال يبص لنا بحزن. فايه؟ ايه؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم قهوة على الرايق. الكلاب أوفى الحيوانات. الكلب صديق الإنسان. الكلاب في منها اللي كيوت ولطيف، وفي منها اللي وحش مخيف. الكلاب والذئاب عائلات تصنيفية متقاربة، وخصوصا الذئب الرمادي. الكلاب هي أول حيوان استأنسه الإنسان من 14200 سنة تقريبا. الكلاب استخدمناها في حياتنا في البداية في الصيد، وبعد كده بقت بتحرس لنا البيوت، وتجر لنا العربات في المناطق الثلجية، وتحرس لنا المواشي والأغنام، وبقينا نستخدمها ككلاب بوليسية، وفي اللي بيربيها في البيوت لمجرد الاستئناس. قبل ما ندخل في موضوع حلقتنا، ضميري بيحتم عليا أنقل لكم حكم الشرع في تربية الكلاب. في صحيح مسلم الحديث رقم 1574 عن عبد الله بن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من اقتنى كلبا إلا كلب ماشية أو كلب صيد نقص من عمله كل يوم قيراط. وقال أبو هريرة: أو كلب حرث. وفي كتاب شرح مسلم للنووي: هل يجوز اقتناء الكلاب لحفظ الدور والدروب ونحوها؟ فيه وجهان: أحدهما لا يجوز لظواهر الأحاديث فإنها مصرحة بالنهي إلا لزرع أو صيد أو مشي، وأصحهما يجوز قياسا على الثلاثة عملا بالعلة المفهومة من الأحاديث وهي الحج. يعني حكم الشرع إنك تقدر تربي الكلاب لصيد أو حراسة أو لعلة ضرورية، إنما تربية الكلاب لمجرد الاستئناس أو حب تربية الكلاب غير جائزة شرعا. ده لا يتعارض برضو مع الإحسان لكل الحيوانات بما فيها الكلاب. في صحيح مسلم برضو الحديث رقم 2244 عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بينما رجل يمشي بطريق اشتد عليه عطش ووجد بئرا فنزل فيها فشرب ثم خرج، فإذا كلب يلهث يأكل الثرى من العطش، فقال الرجل: لقد بلغ هذا الكلب من العطش مثل الذي كان بلغ منه. فنزل البئر فملأ خفه ماء ثم أمسكه بفيه حتى رقي فسقي الكلب، فشكر الله له فغفر له. فقالوا: يا رسول الله، وإن لنا في هذه البهائم لأجرا؟ فقال: في كل كبد رطبة أجر. نخش في الموضوع على طول، نخش في الموضوع. لو فاكر ان انا جاي اكلمك عن اضرار الكلاب على الصحة والسعار او الريبس واللي بيموتوا من عضات الكلاب ودودة الكلب او التوكسوكارا كانس، لا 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 لا، انا مش جاي اكلمك عن الكلام ده، ما اغلب الناس عارفاه، او ممكن اكلمك عنه بعدين في حلقات جاية، ما تضمنش، فتابع عشان تعرف. ده انا محدش يتوقعني. جاي اكلمك عن الاثر الايجابي للكلاب على الصحة. ايه فايدة الكلاب لصحتك؟ اكيد مش فايدة انك تاكل كلاب، لا يابا، انا مش زيكو تلوث وجاي اعمل دعاية لعربية الكبدة بتاعتي. تربية الكلاب او التعامل مع الكلاب، مش شرط تربيتها يعني، لقينا ان له اثار كبيرة جدا على الصحة الجسدية والنفسية. طب تعالى نمسك حاجة فيهم. نبدأ بالصحة النفسية، وما تزهقش وتحسوا كلام انشا، التقيل لسه جاي في الحلقة. في دراسة اتعملت سنة 1988 The Effects of Service Dogs on Social Acknowledgements of People in Wheelchairs، تأثير الكلاب الخدمية على الاندماج الاجتماعي أو المجتمعي للمقعدين. دراسة بتقول إن المقعدين، الناس اللي بيقضوا حياتهم على كراسي بعجل، بيقدروا يتفاعلوا اجتماعيا أكتر مع الأغراب لما يبقى معاهم كلاب عن لما ما يبقاش معاهم كلاب. مش حلوة. ماشي يا عم، اللي فاتت دي مش مقنعة، طب خد دي. في دراسة اتعملت سنة 1998 The Effect of a Therapy Dog on Socialization and Psychological Indicators of Stress in Persons Diagnosed with Alzheimer's Disease، تأثير الكلب في علاج المؤشرات النفسية والاجتماعية للتوتر في الأشخاص المصابين بمرض ألزهايمر. كل ده
معلش هي اسامي الابحاث بتبقى طويله كده. المهم يا راي ان الدراسه دي بتقول ان هم استخدموا الكلاب في علاج السلوك الاجتماعي للمصابين بالزهايمر، ونجحوا في ان هم يحسنوا سلوكيات كتير عندهم وتفاعلات زي الابتسامات والضحك. خد كمان الدراستين اللي اتعملوا سنه 2006 دول، واحده منهم بعنوان Animal as Social Supports Insights for Understanding Animal Assisted Therapy، نظرة في فهم العلاج مساعدة الحيوانات. بيقولك ان الكلاب مش بس بتقدم الدعم والونس للبشر، لا ده كمان بتحسن التفاعل الاجتماعي بين البشر وبعضهم. والدراسة التالية من نفس السنة بعنوان Therapeutic Education Through Care of Animals and Nature Study، التعليم العلاجي من خلال رعاية الحيوانات ودراسة الطبيعة، لقوا ان الاطفال المصابين بمتلازمة اضطراب فرط الحركة ADHD اللي بيتعاملوا مع الكلاب زادت مهاراتهم والتزامهم في الدراسة، وقل عنفهم وانطوائيتهم مقارنة باللي ما بيتعاملوش مع الكلاب. وفي دراسة اتعملت سنة 2015 The Pet Factor Companion Animals as a Conduit for Getting to Know People، معامل الحيوان الأليف، تربية الحيوانات كوسيلة لمعرفة الناس. بيقولك إن اللي بيربوا حيوانات بيتعرفوا على جيرانهم ويكونوا علاقات معاهم أسرع من اللي ما بيربوش. طب تعالى بقى نروح للصحة الجسدية. تربية الكلاب هتأثر على صحتي الجسدية ازاي؟ خد عندك الدراستين دول اللي في سنة 1991. الدراسة الأولانية بعنوان Beneficial Effects of Pet Ownership on Some Aspects of Human Health and Behavior، التأثيرات المفيدة لتربية الحيوانات على بعض جوانب صحة وسلوك الإنسان. يقولك إن الناس اللي بدأوا يربوا حيوانات أليفة قلت شكواهم من المشاكل الصحية البسيطة في أول شهر، والأثر ده كمل مع اللي ربوا كلاب بالذات دون أي حيوانات أليفة تانية. نفس الدراسة بتقول إن اللي بيربوا كلاب بيفضل عندهم الحافز لممارسة الرياضة عن اللي بيربوا قطط أو اللي ما بيربوش حيوانات خالص. الدراسة التانية برضو في سنة 1991 بعنوان The Pet as an Anxiolytic Intervention، الحيوانات الأليفة كوسيلة لتقليل القلق. لك في الدراسة دي إن تربية الكلاب بتقلل مشاكل القلب واضطرابات القلب. بيأكد ده دراسة اتعملت سنة 1995 بعنوان Pet Ownership, Social Support and 1 Year Survival After Acute MI in the Cast، تربية الحيوانات والدعم الاجتماعي واحتمالية الحياة لمدة سنة إضافية بعد الإصابة بقصور الشريان التاجي في دراسات تقليل الاضطرابات القلبية. يقولك إن تربية الحيوانات الأليفة زودت معدل الحياة سنة زيادة للي كانوا مأزمة شريان تاجي عن اللي ما بيربوش حيوانات أليفة. خد آخر كارت هديهولك بقى، وبحث جديد لسه في 2017 تحت نظرية اسمها نظرية هايجين هايبوثيسيس، نظرية النظافة الشخصية. بيقولك ان تعرضك للجراثيم الحميدة، يعني الجراثيم ما بتسببش امراض شديدة واللي موجودة في الحيوانات الاليفة لما بتتعامل معاهم كاحتكاك، بتحفز جهازك المناعي وبتحميك من امراض الحساسية وامراض المناعة الذاتية الاوتو اميون ديزيز. شايف قد ايه الكلاب ممكن يبقى ليها فايدة عن بني ادمين كتير في حياتك عزيزي المشاهد؟ الرفق بالحيوان يا اخوانا، وما تنسوش في كل كبد رطبة أجر. وما تنسوش تشوفوا الحلقات اللي فاتت، وتستنوا تشوفوا الحلقات الجديدة، وتتابعونا على فيسبوك وتويتر، وتشتركوا على القناة.